وكأنها لوحة فنان بارع في استخدام أدواته. هي مدينة يستيقظ الحلم فيها ويحار الزائر من أي الجهات يأتيها. وهران جنة التعساء وملاذهم، عروس الجزائر ومدينة السحر المتوسطي. بفسيفساء تراثية وثقافية تتألق وهران، فيعانق خليجها الأخاذ قلعة سانتا كروز الصامدة منذ 4 قرون وسط حلة خضراء تنثر العراقة بين ظهرانيها وحواليها. وبقممها المنيعة تحصن المحتلون الإسبان في القرن 15 للميلاد. المتجول في شوارعها يستمتع بطرف عمراني مجسد في كل زوايا المدينة العريقة، وفي متحف أحمد زبانة وقصر الباي محمد وحصن المرسى الكبير ومسجد الباي محمد عثمان تاريخ يروى بحكايات بديعة. وفي ساحاتها المترامية وسط المدينة لا يزال قلب الثورة يخفق شاهداً على ملحمة بطولية يخلد تاريخها اسم الباحة، مركز ثقافي واجتماعي يروي قصص أبطال الجزائر، ليحيط بها مسرحها ذو الطابع العمراني الفريد الذي ظل لعقود من الزمن مركز إشعاع حضاري تخرج منه عمالقة استلهموا فنهم من سحر وهران وألقها. بزرقتها ورمالها الذهبية تتباهى شواطئ وهران مفجرة ينابيع القول لتلهم الكتاب والشعراء. تلك هي وهران، مدينة أسطورية تخفي سحراً لا تراه في أعين أبنائها فحسب، ولكن في عيون كل من وطئت قدماه ثراها الطيب.